السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير حبيباتي وفي احسن الاحوال. اليوم جينا راح نديرو عيش في 5 5 يطيب في لحظه. عندي هنا شكاره تاع عيش تاعي بدون مكونات كثيرة ويوجد لنا في لحظه، في وقفه. هنا عندنا العيش تاعي كما تلاحظوا، انا درت على البركه، نتوما ديروا واش تحبوا. هنا نديروا له الماء ونخليوه يتنفخ، نديروا له الماء ونخليه يتنفخ في عقله. هنا نجيبوا البرمة تاعنا كما تلاحظوا، نجيبوا البرمة تاعنا نديروا فيها بصله وطماطم، بص عفوا، بصله وحبيبه بطاطا كما راكم تلاحظوا، بصله وحبيبه بطاطا. نديروا وحده جامبو، نديروا حبيبه جامبو عفوا. انا درت خروف، نتوما اللي تحبوا. تجينا بنينه هايلة وتجي روعه ما شاء الله. كما تلاحظوا غاليتي هنا ما نديروش الملح، نديرو غير التوابل. الملح درنا جامبو، من بعد كي تشوفوها خاصة تزيدوا بحدكم. هنايا البنات عندنا كركم، رشه كركم، رشه فلفل احمر حار، رشه فلفل احمر حلو، عندنا راس الحانوت، هنا عندنا البنات فلفل الكحل، عندنا شوية كزبر مش بزاف، رشه صغيرة. او تبان لكم في الكاميرا ويدير بزاف، mais هو راهو عادي جدا، رشه صغيرة مو اكثر. كما تلاحظوا هنايا البنات، هنا نديروا شوية زيت، شوية زيت، نديروا شوية ثوم. المكونات نديروهم كامل مع بعضهم، نديروا نص مغرفه ثوم، نزيدو نديرو معلقه طماطم. على هذا قلت لكم يوجد في وقفه، نديرو مغرفه طماطم. هنايا البنات نخليو كلشي مع بعض، عفوا سمحوا لي، نخليو كلشي مع بعض ونمرقو. هنايا البنات نمرقوها مع بعض كما راكم تلاحظوا. كي طيب لنا البطاطا تاعنا والمكونات نتاعها، نصفيو هذاك العيش ونحطوه فيها تاعنا. هنا نحطو فيها العيش تاعنا، نديرو العيش تاعنا ونخليوه نحركوه هكا تحريكه خفيفة، نغطو عليه ونخليوه حتى يطيب ونحوه. طاب لنا العيش تاعنا كما راكم تلاحظوا في وقفه ما شاء الله. هنا نسقيوه في الصحن، بسم الله. جا روعه ما شاء الله كما راكم تلاحظوا. هذا هو العيش تاعنا نهار اليوم. نتمنى يعجبكم البنات، ما تنساونيش بالجام. هذا هو العيش تاعنا البنات، طابلنا في وقفه كما قلت لكم. اللي بغى الحار يدير شوية حار، اللي ما بغاش ما يديرش. نتمنى يعجبكم البنات، ديروا لي commentaire وديروا لكم سلام.